السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاد الفيديو غادي نديرو فيديو صغير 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 بزاف، على ود نجاوب واحد السيدة قالت لك عندها الا تزوجات يعني بالبراني احسن ليها من مسلم، ولكن نسات واحد الحاجة، نسات بانه هو الا ولدت الاطفال ما غاديش مساكن مني كبروا تيكبروا غادي يلقاو راسهم ما عارفينش اين هي الديانة اللي هما غادي يتبعوا، وكيحيروا واخا ما تيقولوش لوالديهم، ولكن كيبقاو الضمير ديالهم كيوبخهم، خصوصا لا قراو الديانة الاسلامية، خصوصا الا كانوا كيطلعوا عليها سريا، يعني ما تيعلموش والديهم، لانه كان بعض الاطفال كيبغيو يتعرفوا على الحوايج اللي ما كيطلعوش عليها الوالدين، هما الوالدين ما فراسهم والو. شكرا والسلام عليكم، شكرا لكم. الى جاتكم في خاطركم تجاوبوني في التعليقات. شكرا.